هيك يخاف؟ شو صار يقول؟ ها مو اخونا، لك؟ ابن عمنا. ابن عمك. أنا اسمي رعمان محمد حمدان، جينا من صريفة لأنه صار في حرب. لما كنا بالبيت صارت تضرب فجأة، فكرناها عادي، بس طلعت صارت تضرب أكتر وأكتر حوالينا. طبينا الشناتي ورحنا، قام صارت تزداد الضربات. رحنا على بيروت، بعدين كنا على حلب، بعدين جينا لهون عشان نضل بأمان بخير وسلامة.